عندي أن أرى نعشي، ما كان في قلبي، ما كان في قلبي وجع وأنت معي، والآن أوجاعي كما ظلي معي تمشي. لا مو ذنبي ولا ذنبك، وادري الصوت مو بينا، احنا افترقنا وظلت الذكرى تاخذنا وتودينا، وما غبت عن عيني ولا فارقتني، وقت المحن تبقى تعيش بخاطري حتى نموت احنا معا. وهسه تريدني انساك، لا هسه تريدني انساك واسمك بعد ما ذكره. الو، انت وين مختفي من البارحه؟ دا اخابرك ودا اتصل عليك، ليش ما دا تجاوبني؟ شوف طبعا اني حسيت انه انت تتهرب من عندي، الظاهر طمعت بالحلاوه وتريدها كلها لنفسك ونسيتني، مو يا طماع؟ طماع شنو؟ ليش ما البورطه كلها كبيره؟ قاسم، قاسم، نريمان، بعد ما صور والفيديوهات وصلنا الحسام وقطع علاقته ويا امل، ستنا ريمان جاي تهددني، تخيلي جاي تلوم بيه. يلا بعدين خبرك. يلا يا اخوي لو صايح لي ايش نزلك من فوق؟ طاشت ردة مي، صحت عليك انت ماكو، ضار مشغول بالتليفون. روح اقعد هسه، خليني اجيب لك مي. يا من كنت تحكي بالتليفون؟ كنت احكي ويا واحد قرايبنا انت ما تعرفه، لا تشغل بالك. تفضل. يا أهلاً وسهلاً، وأخيراً نورت المؤسسة، صار لي هواية منتظرة زيارتك. خير ايش بيك؟ مو على بعضك، بينه باكية هواية. تعي استريح، احكي لي. حسام مزعلك بشي؟ لا خطية، أنا أصلاً خايفة عليه. خايفة عليه؟ ليش شنو صاير؟ احكي لي. تخيلوا حسام راد يموت بسببنا. شفت؟ هاي نتيجة مغامرات حسام العاطفية، ابني وعارفه. زين استاذ حميد، يعني تاخذ رايي؟ انا يعني اخوك وصديقك، يعني حسام اذا اريد نعقله زوجه،
امل خوش بنيه وحبابه ومثقفه وواعيه ومستقبلها بار، وهم يحبون بعض. سلام. بعد مرة ثانية ما اريدك تحكي بهذا الموضوع ابد. شنو حب وامل وما ادري شنو؟ شنو السوالف الفطيرة؟ امل راح تجي مثل ما وعدتني؟ اي نعم راح تجي وتوقع البروتوكول، وما يبقى ناقصنا بس توقيع حسام لان هو مدير الشركه. لا ماكو داعي، انا اجي اوقع بمكانه. انا رئيس مجلس ادارة الشركة، دخل نقبض $4 مليار يا معود. استاذ حميد وين رايح؟ تعبان اريد ارتاح. سويت لك شيء حلو وحار على مو شنو صدرك. زين عاشت ايدك. تصعد فوق ترتاح؟ لا ما اريد. انت قاعد جماعتنا احنا هنا؟ لا والله. روح شوف منو. استاذ حسام موجود؟ هلا استاذ حميد، الله يساعدك. هي ما جتي؟ لا استاذ بعدها. حسام من البارحه ما جاي للبيت. سوي العشاء. حاضر استاذ. اقعد. عجيل، اكو جماعة مسلحين بالرشاشات قبال بيتي، ما اعرف ناويين على شنو. اسمعني زين، حياتي بخطر. نجيب جماعتك كلهم وتجي هسه، افتهمت؟ على السريع بسرعة، لا تناقشني بسرعة. والله العظيم ماني معليه، كل قصدي بس ردت حسام يعرف امل وحده خاينه، بس هذا قاسم راح يتصرف بكيفه، خلاه يشرب حتى يروح عصبي وينفجر بامل. المهم قولي لي الدكتور ايش قال على حالة حسام؟ الحمد لله قال تعدى مرحله الخطر. اصلا لو كان بشي ما كان عفته وجيتك. الحمد لله. زين انا قلت اجي لحضرتك احكي لك اللي صار حتى تتصرفون ويا هذا قاسم وامل، او على الاقل تقولي لي شلون اتصرف وياهم. انتي ما عرفتي منو كان ويا امل؟ على الاقل اسمه. واحد يشتغل بمكان مهم اسمه قصي، يشتغل بالامم المتحده. منو؟ نعم عندك الجرأة تجيني لهنا؟ أنا بس أول شيء حتى نهزم منه. أنت إنسان متهور وسويت كارثة كبيرة. لا شو تريد جايني؟ جاي يريد يضحك عليك بكلمتين، تلقاه متفق ويا الست المهندسة. حسام، أنا جاي أشرح لك الموقف. أنت غلطت بحقي وبحق المهندسة وبحق نفسك.
بس قبل ما اشرح لك لازم نطلع من البيت هسه، قبل ما تصير مصيبه كبيره وتوقع على راسي وراسك. مصيبتي شاش وانت جاي تعطيني اوامر؟ شنو بابا اشتغل عندك اني؟ حسام انا جاي اخذك حتى ننقذ ابوك من الموت. شنو؟ اريدكم تطوقون المكان من كل جانب، وما مسموح لاي واحد يطلع من هنا الا بامر من عندي، مفهوم؟ مفهوم. يلا سالم شو وياي. خلاص خلاص جايه، يلا. شكو صاير؟ الخدامه تقول لكم مسلحين مطوقين الفيلا. مسلحين؟ تريدين اخابر بابا هو عاد اعرف بالدوله؟ لا، ما دام الشغله بها قصي تقريبا عرفت من ذولا. زين خلي اجي وياك. انت خليك ام حسام وطمنيني اول باول، وقصي انا اتصرف وياه. يلا ما ضل تمام. وقت. وهذا الحكي اللي دار بيناتنا حسام، الله شاهد على كلامي. يعني انت جرحتها وتجاوزت علي وعليها، وفوق هذا كله سويت لنا مشكلة كبيرة بين ابوك واخويا بسبب سوء الظن وصديق السوء. شوف حسام، الحياة علمتني امور هواية، عقل الانسان من اول نظرة، وهاي المشاكل كلها بسبب صديقك. الحياة راح تخليك تعرف هذا الانسان بالمستقبل هواية. هسه المهم خلي الحق على اخويا قبل ما يسوي مصيبة كبيرة. هم ذول زلم حميد الملياردير؟ هم ذول تحتمي بيهم؟ اشوف بس شافوا زلمنا وشافوا السلاح سلموا نفسهم. اذا تحكي على الزلم فاني عندي زلم السد عين الشمس وكلهم مسلحين، بس ما محتاجهم، لان يا اخي انا ما اعرفك، اكيد اكو سوء فهم، خلينا نقعد نتفاهم ولا نتسرع لصير كارثه يا معود. خصم الحكي ابنك فد واحد مستهتر معتدي على اخوي، واذا انت متبري من ابنك تنحى من الموضوع واحنا نعرف شلون نتجازى وياه. ابني حسام؟ اي نعم حسام شايل ايده على تاج راسه، على قصي اخوي ومعتدي عليه، واني اللي يرش اخوي بماي ارشه بدم. وين ابنك حسام؟ يا معود هدي نفسك. حسام ما نطلع لي اياه. هدي نفسك. طلع لي حسام هسه. خير ماما؟ جنتي بعدك نايمة؟ أحس قلبي بيغصة وفوقها قلق. قلق على شنو ماما؟ ما أعرف، شعور غريب ما أدري شنو هو. عدي وسمي بالرحمن، ماكو شي إن شاء الله. نامي حياتي. ناريمان، حسام مو هنا طلع. شلون طلع هو بهذا الوضع؟ انت شلون عرفته يطلع؟ اجى علي هذا حبيب امل، قصي قال له تعال خلينا ننقذ ابوك. وليش ما رحت وياهم؟ على الاقل تظل عينك عليه خاف يصير بيه شيء. اثنيناتهم ما قبلوا وجه وياهم. لا تباعي لي هيك، تصرفين وياك كانه مجرم. ترى كل اللي صار كان اتفاق بيني وبينك، ومن شفت الامور صارت بصالحك تريدي تسويني كبش فدا وانت تلعبين دور الملاك البري. نرمان، خلي ببالك اذا ناويه تريدين تاكلين حقي وتخلصين من عندي فانت حيل غلطانه. ايش قد نذل وحقير وكل همك الفلوس. اسمع، راح اكتب لك شيك ب$50,000، بس هذا مو ثمن اللي سويته، لان انت حقك اخذته من زمان كلش. هذا المبلغ حتى بعد ما شوفني شهرتك لا اني ولا حسام، وتقطع علاقتك بيه للابد. بس اللحظة اللي تاخذ بيها هذا الشيك هي اللحظة اللي راح تنتهي بيها علاقتك ويا حسام للأبد. شو تقول؟
ابنك حسام وين؟ طلع لي حسام. انا هنا عزام، جايكم وحدي. قصي قاسم، خلي ببالك اللحظة اللي راح تاخذ هذا الشيك والصرفة بيها، إذا خلفت باتفاقك وياي وقتها راح خلي بابا يتدخل، وما نصحك أبداً. ماكو داعي تهددين. انتو وحسام بالنسبة لي صرتوا كارت محروق. اذا صارت لك مشكلة لا تدقين علي. باي. معقول عزام جايب لك مسلحين لبيت الرجال؟ الشيخ عناد لو يعرف ما يقبل. بعدين يا اخي كافي عوفني بحالي. ليش تدخل بحياتي؟ هاي مجازاتها فوق ما فازع لك وهاد على مودك، وهيك ترد على اخوك الكبير. عزام انت اخويا وتاج راسي، بس مو هالشكل يا عزام. يعني لو صاير ضرب نار، لو صاير بيها دم، شلون تنحل؟ بعدين معقولة حياة الناس سهلة عندك؟ يا اخي انا قدامك كل شيء ما بيه، صار سوء تفاهم وانحل. انا الخبر اللي اجاني قالوا لي اخوك انهان. تعرف شنو انهان اخوك؟ يعني شو تريدني؟ اقعد مكتف ايدي وقاعد؟ لا، اجيت حتى اطلع لك حقك. عرفت لو لا ايش مدريني؟ اللي وصل لك هذا الحكي كذاب، يريد يسويها دم. انت يا قال لك هيك، واجهني بيه وانا افوت بعينه. يعني معقولة نمر يكذب علي؟ نمر صبري. نمر، مو وقتها، منتظر اخبار مهمه. اخبار منو؟ اخبار حميد الجديده، دقائق وتوصل. احسك ما مقتنعه باللي سويته بحميد. خاف حنيت الايام زمان. بحياتي ما احن على شيء راح وانتهى، واللي بيني وبين حميد حساب وبس، وانا اصفي، بس مو بالدم. انت غلطت غلطة عمرك. اذا صار قتال بين الناس، بين عزام وجماعته وحميد وجماعته، انت ما راح تسلم. غلطت غلطة راح تودينا كلنا جهنم، وحتى لو صالحوا هم ما راح تسلم. راح يعرفون انت دفعت عزام، انت افتحت نار علينا، خليتنا اعداء الطرفين، وهاي الحرب ما راح تنتهي. أستاذ حميد، أنا آسف جدا وأعتذر. الظاهر اللي وصل الخبر راد أن يخلق مشكلة بيناتنا توصل للدم، لكن حسام وقصي من إجوا بالوقت المناسب ووضحوا الصورة قلبه برد، فأنا هسه أقدر أروح وأنا مرتاح. ارتاح ماكو شيء، هو عفى الله عما سلف. سالم، لم ربعنا وخلي نروح. لا شلون شيخ عزام؟ شلون تطلعون من البيت؟ مو المفروض نوجبكم؟ هي مو الأصول الضيف من يجي لازم نضيفه؟ هيام؟ ايه هيام، زوجة الرجل الأعمال الناجح حميد حربي، واللي هسه واقف ببيتها. على الأقل احنا نفهم بالأصول، لازم نضيفك. أستاذ حميد، أكرر اعتذاري وأني آسف. في أمان الله. لازم تحضر الافتتاح، على الأقل طبتك للبيت تجيب الخير مرة. قصي، ما عندك نية تشوف أهلك وناسك؟ لأن صار لك فترة ما شايف حتى عائلتك. لا ما اروح، ما دام قاعد تتعامل وياي على اساس اني طفل ما اروح.
طول عمرك تبقى براسك براسك. بس اسمع من عندي قصي، انت تحمل اسم عشيرة وعمام، فدير بالك تنطي من نفسك، لأن انت محسوب علينا، واي واحد يغلط بحقك وما تبلغ عنه راح تشوف شيء من عندي ما شايفه طول عمرك. يلا صعدوا بالسيارات، يلا ابويا. هذا كله من وراء تهورك. شفت صار بعينك؟ هذا تصير كارثة لو ما الله ستر. 100 مرة قايل لك لا تخلط أمور الشغل بعواطفك، بس أنت ما شاء الله ما قصرت يعني، خلطت الأول والثاني، أنت وذيك صاحبتك أمل. أمل مالها أي ذنب؟ ولا كلمة، لا تجادلني ولا تدافع عنها. اسمع أقول لك مرة ثانية، إذا خلطت أمور الشغل بعواطفك راح أراويك وجه ما شايفه طول عمرك. افتهمت لو لا؟ وانتي هي ام خانم، حسابي وياك بعدين، بس صدقيني راح يكون حساب ثقيل حيل حيل حيل. أنا آسف جيت بهذا الوقت، بس حبيت أخليكم بالصورة. أنا اللي كلش آسفة، سببت لك كل هاي المشاكل والإحراجات. لا تحكين هالشكل، الموضوع انتهى وراح والحمد لله والشكر. بس أنا جاي أقول لكم موضوع ثاني. حسام رغم مساوئه وعيوبه بس هو ضحية صديقة، رادوا يتخلصون منك بأي طريقة وما أعرف شنو السبب. استمل، حسام محتاج فرصة ثانية. فرصة ثانية؟ بعد كل هذا اللي سواه ما بيني وبينه غير شغل وبس. ما أريد أسمع منك كلمة واحدة. انت تعرف الغيرة دليل الحب بعد موجود، مو بس موجود، مشتعل شعل. اللي صار قدامي اليوم له تفسير واحد بس، انت عمرك ما نسيتي ماضيك. لا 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 ضحكتني. بهذا تفكيرك انت غلطان، بالعكس أنا يهمني الجاي حبيبي، يعني المستقبل. وانصحك حبيبي سوي مثلي، لأن أنت بعدك مفترق الطرق. انت من ايش وقت تخافين على مستقبلي؟ من يوم اللي تزوجنا ومصيرنا صار واحد. ونصيحة، شد ورخي ويا ابنك حسام، على الأقل ما تخسره. أما بالنسبة لهاي المهندسة أمل، أخذ مصلحتك من عندها وشمرها. يعني وين اشمرها؟ للمزبلة مثلا؟ مجمع الشركة طبعا هو بالإجمال هو مجموعة شركات تابعة كلها لشركة قدامش، ورئيس مجلس إدارتها هو حميد حربي وإحنا. صباح الخير. أهلا، صباح النور. أقدم لكم المهندس حسام حميد حربي مدير الشركة. مرحبا. أهلا وسهلا. مرحبا أستاذ. تفضلوا، مراسم توقيع البروتوكول راح يتم بغرفة أستاذ حميد حربي رئيس مجلس الإدارة. تفضل تفضل. تفضل أستاذ. تفضل. شكرا.
مهندس امل. معالي الوزير بلغش تحياته الحارة وطلب مني بلغش ترسلي له تقرير أسبوعي عن سير العمل في المحطة. تحياتي واحترامي لسيادة الوزير، أكيد راح يستلم كل التقارير ومسيرة عملنا بالمحطة. شكرا جزيلا. معالي الوزير واثق وحظوظ جدا، متوقع المرحلة الأولى تنتهي مدتها خلال 3 أشهر. إن شاء الله نكون عند حسن ظن معالية. تفضلوا. شكرا. أستاذ حسام، محتاج شيء؟ حسام وين رايحة؟ حسام حسام والله أنا مالي ذنب باللي صار والله. حسام عليك كيف وياهم؟ فهمنا شك وشنو صار؟ هاي الشك المفروض هي تحكي، صح لو لا؟ أنا راح أحكي لك كل شيء بس على كيفك. أنا تخلصت من قاسم، ومن أي شيء ممكن يوصل لحسام يعرف إنه إحنا لنا إيد باللي صار. أنا تصرفت صح؟ تصرفتي صح، بس هم بقت ثغرة، ولو صعب يكشفها حسام، بس مو مستحيل. أي ثغرة؟ مها؟ بس مها صعب تطور. مو صعب، اللي مثل مها ممكن تبيعك بمنتهى البساطة. وشلون لعد؟ يعني إحنا لازم نحسب حساب لكل الاحتمالات. نحسب حساب شنو؟ يعني لازم نوصل لمها ونضمن سكوتها، وبنفس الوقت نفكر شو نسوي إذا باعتنا واعترفت. عجيل، أنا جبتك اليوم حتى نضبط سوا شغلة مهمة بكل سرية وكتمان. وأني رقبتي سدادة باشا. الموقف اللي صار وياي قبل كم يوم فتح عيني على هواية شغلات، وهاي الشغلات نبهتني إنه حياتي وممتلكاتي محتاجين حراسة، وحراسة صارمة. عجيل، أنت تعرف إنه أنا ممتلكاتي قاعدة تكبر، وكل ما تكبر ممتلكاتي أعدائي يتكاثرون. لذلك أريدك تجيب لي رجال قلوبهم من حديد ومتدربين كلش زين حتى يحموني ويحمون ممتلكاتي. غالي والطلب رخيص باشا. خل أحكي. تفضل احكي باشا. عجيل، مو تختار يا هتشان، أرد رجال نضاف مرتبين حتى أقدر أفتح شركتي الأمنية اللي غايتها المعلنة هو حماية مشروع محطة الكهرباء، أما غايتها الخفية فهي مهام أنا أقررها، وهيك شيء راح أقدر أحمي ممتلكاتي وأحمي حياتي الشخصية، وبنفس الوقت أقدر أحاسب أي واحد
إذا قدر يباوع لي بطرف عينه. افتهمت لو لا؟ افتهمت وتعلمت باشا. انت طول عمرك عقلك يجدح بالافكار، انت مدرسه باشا. وهاي كل القضية يا أستاذ حسام. والله العظيم أني ما كان قصدي أذيك ومالي ذنب باللي صار. أني كنت بس أنفذ أوامر صديقك قاسم. بصراحة أني ما توقعت صديق عمرك يطعنك بظهرك. يعني قاسم ونريمان هم اللي سووا هيك ولعبوها علي هاي اللعبة، وأنا مثل الغبي مشت علي. ظلمتك وأذيتك، جرحت مشاعرك، وحكي قصي كله طلع صح. دمرت الحب اللي بيناتنا ودمرتك. والله حقك إذا تقولي ما أسامحك بعد. الحمد لله من طلعت الحقيقة، وهذا درس لك يا حسام. بس اللي صار ما يمر بدون عقاب. كتبي استقالتك، تكتبين قرار انه ما تستلمين الراتب وما تطلبين اي شيء، لان وقتك هنا ما كان للشغل، كان للتخريب وبس. واللي مستعدين ينسف حياة انسان مستعدين ينسف هاي الشركة هي والبيها. كتبي القرار. أستاذ حسام الله يخليك. لو تكتبين الاستقالة والإقرار لو أسلمك للشرطة. هاي ما هذا تتصل. هي دائما تتصل بيك؟ تدز لي الرسائل بس بالمناسبات والأعياد، هاي أول مرة تخابرني بشكل مباشر. جاوبيها. ألو يا ريمان أنا انكشفت واضطريت أحكي كل شيء لحسام. شنو؟ بس أنا ما صرت كارت محروق لأن عندي سر كلش خطير وأعتقد يهمش تعرفيه، لهذا لازم أشوفك. بشرني ان شاء الله خير. وقعنا البروتوكول واستلمنا الصكوك من الوفد، كل شيء تمام استاذ. تفضل. هاي شنو؟ العد ما هو وين؟ يعني استقالت، ما استقالت. استقالت؟ ليش؟ يعني اللي اتهمته منها مشروع ارتباط، بس الشخص اللي ترتبط به يعتقد يعني غار كذا، بس هو زنقين، ولذلك هي استقالت من الشركه وعافت حتى مستحقاتها الماليه. هاي ذني البنات، اول ما يجيهم رجال رأسا ينسون طموحهم والشغل. على العموم احنا سوينا اعلان مواقع الشركه، وطبعا اللي راح يتقدم انا هوايه وراح نختار الافضل. تمام. وين رايح استاذ حميد؟ هسه توك جيت، عندنا بريد حتى توقع. لا تخاف، انا بعدني هنا بالشركه، بس قلت اروح اشوف حسام. البارحه هوايه ضوجته اني ضغطت عليه، اريد اطيب خاطره. ان شاء الله. أمل، أعرف أنا خذلتك، بس إحنا بعدنا بداية الطريق. بس خذلتني؟ أنت جرحتني. أكو إمكانية نرجع نبدي من جديد بعد ما تسامحيني؟ هاي إذا سامحتيني. عادي أسامحك وأنسى كل اللي صار. بس ما أقدر نرجع نبدي من جديد، لأن أنا فقدت الأمان وياك، وهذا خصم كلامي. أمل، أدري أنت زعلانة مني بسبب رعونتي، الجرح اللي سببت لك إياه،
وما غلطان من تقولين ما تقدرين تبدين وياي من جديد، بس راح أعرف وش تفكرين، بس اللي أريد إيش تعرفيه ما أقدر أعيش بدونك. اهدى ناريمان. شلون اهدى؟ شلون اهدى وحسام عرف كل شيء؟ اكيد هسه دا يقول علي انه انا عذبته ودا اتامر عليه، واحتمال كبير يكون كرهني وما ضايقني بعد. سمعيني كلش زين، ممكن كل شيء يصير اذا ما لقينا مخرج. وين المخرج؟ المشكله هي نفسها المخرج. انت دا تحكين الغاز وانا ما دا افتهم، الله يخليش فهميني. مها اللي كانت المشكله واللي حكت كل شيء الحسام، هي نفسها الحل. ماها من النوع اللي يبيع نفسه على مود الفلوس، ومن اتصلت بيك تريد تسوق نفسها من جديد يمك، ومن قالت لك عندي اوراق واسرار لان ما عندها باب اخر غير فقط هذا الباب، خصوصا بعد ما اختفى قاسم وكشفها حسام. هنا أنا تريد تلعب لعبة الصياد والفريسة، شرط انه تكون هي الصياد وانت الفريسة، بس احنا راح نسوي العكس. وشلون راح نسوي العكس هذا؟ انت ترحين عليها وتقابليها وتخليها تحكي على كل الوثائق والسندات اللي تدعي بين هاي، اذا عندها السندات والوثائق، وبعد ما تكمل كلامها راح تعرضين عليها صفقة راح تحلج المشكلة وتبرأ جم حسام. لازم اعترف، حميد خدمته الظروف وخطف المناقصة وكسب معركة، بس اللي يكسب معركة مو معناتها انتصر بالحرب، لا، الحرب طويلة وبها هواي معارك، واللي يضحك بالأخير هو اللي ينتصر بالحرب. نظراتك تقول ناوية على شيء الحميد، وبطريقتك اللي دائما كنت تلمحي لي بيها، الانتقام الناعم مو؟ شوف شوق، أنا من درست موضوع رئيسة مجلس سيدات الأعمال لقيت بوابة المشاريع مهمة ومليارات وبعلاقات عربية وأجنبية، وهيام مرت حميد مرشحة لهذا المنصب، فقررت ننزل منافسة وأفوزك، هم أكسر خشمه وخشم مرته الحميد، وهم نستفاد من أي شيء يجي من هذا المنصب. والله عجيبة، يعني أنا ما أعرف أنت ليش مهتم بيه. أنت ليش مهتم بيه بالوقت اللي مهمشني أو مستصغرني؟ أقول لك وما تزعلين؟ مصلحتي صارت يمك، وأنا مصلحتي من تصير يم أحد حتى لا عدوي أمد إيدي إله وسلم عليه، آخذ المصلحة وأرجع لخانة العداوة. يعني هسه أنت معتبرني عدوتك، تاخذ مصلحتك وترجعني لخانة الأعداء، مو؟
وكأني أرى الموت حين أراك تمشي، وكان أهون عندي أن أرى نعشي. ما كان في قلبي، ما كان في قلبي وجع وأنت معي، والآن أوجاعي كما ظلي معي تمشي. لا مو ذنبي ولا ذنبك، وادري الصوت مو بينا، احنا افترقنا وظلت الذكرى تاخذنا وتودينا، وما غبت عن عيني ولا فارقتني. وقت المحن تبقى تعيش بخاطري حتى نموت احنا معا. وهسه تريدني انساك، لا هسه تريدني انساك، واسمك بعد ما ذكره